A body of mass m moves in a uniform circular path of radius r, where it completes one revolution in time t. Proves the centripetal force that act on the body is given by the relation اللي هو مديهاني ده. طيب أنا عارف أصلا إن الفورس هي عبارة عن m v per 2 over r. طب ما احنا برضو عارفين إن الفيلوسيتي هي عبارة عن 2 باي r over t. يبقى معنى كده إن ال v سكوير اللي في الرول دوت فيه v سكوير هتبقى equal 4 باي سكوير r سكوير over t سكوير، صح؟ يبقى أنا هشيل ال v بار 2 وأروح حاطط مكانها الكلام دوت. يبقى كده الفورس هتبقى equal m 4 باي سكوير r سكوير over t سكوير. دي ال v بار 2 وفي r تحت برضو، وفي هنا سكوير ما اتكتبتش اهي. هلاقي ايه اللي حصل؟ واحدة بس من الار اللي فوق راحت مع مين؟ مع واحدة من الار اللي تحت. يبقى كده ايه اللي هيفضل لي؟ يبقى therefore f هتبقى equal، هنرتبهم بس، اللي هي 4 باي سكوير و m r over t سكوير. هل فيهم حاجة ناقصة؟ لا. في أي مشكلة؟